النهارده هنعمله بأقل امكانيات ومكونات بسيطه، وهيدينا كميه كبيره وحلوه ان شاء الله. النهارده هنشوف معانا ايه مكونات السحلب بتاعنا، كلها مكونات بسيطه ومن البيت. معانا كوبايه الا شويه صغيرين، كوبايه كده ناقصه شويه من النشا، كوبايه ناقصه شويه من النشا، كوبايه نشا رز، كوبايه نشا رز. نشا الرز ده بيتباع بره في اكياس كده. لو انت مش هتجيبيه من بره او مش عارفه تجيبيه من بره، اغسلي كوبايه رز من عندك من البيت، الرز المصري العادي بتاعنا، وطحنيها في المطحنه بتاعه الفلفل والكمون عندك في البيت. كوبايه الرز اللي زي دي كده لما بتاخديها تغسليها، تنشريها تنشف كويس وتطحنيها في المطحنه، بتديكي كوبايتين من النشا بتاع الرز، كوبايتين من النشا الرز الناعم ده. ومعانا كوبايه سكر، كوبايه سكر ناعم. كوبايه السكر الناعم دي في المكونات الاساسيه بتاعه السحلب، ملهاش دعوه بالسكر اللي احنا بنحلي بيه السحلب لما بنعمله. معانا كوبايه لبن مجفف، كوبايه لبن مجفف. معانا سمسم، معانا سمسم، معانا جوز الهند. دي المكونات الاساسيه بتاعه السحلب بتاعنا اللي احنا هنعمله. انا بقى معايا شويه من الزبيب وشويه من السوداني، شويه من الزبيب وشويه من السوداني، انا هحطهم عليه، ده اختياري مش اجباري. هو الاساسي بتاعه السمسم وجوز الهند، اما بقى السوداني والزبيب ده انا هحطه، اللي حابب يحطه يحطه. هو كان سليم، انا ضربته شويه في الكبه بتاعتي برضو، نعمته شويه كده عشان يبقى في الاكل يبقى احسن. ماشي، يبقى معانا سوداني وزبيب، ومعانا سمسم، ومعانا جوز هند، لبن مجفف، نشا رز، نشا رز، كوبايه سكر ناعم. هنعمل فومي بقى، هنجيب بوله فاضيه كده، وهناخد الكوبايات اللي معانا دي كلها هنفضيها، كوبايه الرز، كوبايه اللبن، كوبايه النشا، كوبايه السكر الناعم. هنقلب الحاجات دي كلها ببعضها كويس كده. الحاجات كلها تاهت في بعضها اهي وادتنا لون واحد. في الاخر هنبتدي بقى انا نحط ايه، السمسم، جوز الهند، السوداني، ونلخبط كل ده على بعضه. بصوا شكله تحفه، شكله جميل جدا، يا رب يكون واضح لكم. لخبطنا كل الحاجات دي ببعضها كده زي ما انتم شايفين اهي، وكده السحلب بتاعنا خلص. حاجه سهله جدا وحاجه بسيطه جدا وحاجه مش مكلفه، ومكونات موجوده في كل بيت، كل البيوت فيها الحاجات اللي انا حطيتها دي. وبص الكميه اللي احنا خدناها، اللي خلاني نعمل المكون بتاع السحلب ده، ان انا رحت اشتريت سحلب، اشتريت شويه قد كده في كيس ب 15 جنيه، شويه صغيرين خالص ب 15 جنيه. قلت طب انا ليه، انا اعمله في البيت ويديني كميه كبيره وحاجات نظيفه وحاجات انا اللي غسلاها وانا اللي عاملاها، مني هاخد كميه كبيره، ومني هبقى ضامنه نظافه الحاجه بتاعتي وهشربها بنفس. يعني دولت لو يتباعوا بره هيتباعوا ب50 جنيه، الشويه اللي احنا عملناهم دول واحنا بنشتريهم من بره هنشتريهم ب50 جنيه. بصوا قد ايه، بسم الله ما شاء الله، كميه كبيره وجميله جدا. بصوا شكله تحفه. يلا بينا نعمل كوبايتين مع بعض كده ونشوفهم شكلهم ايه. انا حطيت
كل كوبايه 3 معالق من السكر. كل واحد بقى بيحط حسب ما هو عايز، حسب ما بيشرب. هحط معلقتين من مسحوق السحلب اللي احنا عملناه كل كوبايه. معايا بقى الحليب بتاعي اهوت، اللبن بتاعي سخن مغلي. بسم الله. بيتعمل بالميه عادي، مفيش حليب، بيتعمل بالميه عادي وبيبقى طعمه جميل برضو، ما بيبقاش وحش، بيبقى حلو. موجود عندك حليب اعملي بيه، مش موجود اعملي بميه، هو في كل احواله بيبقى حلو. في ناس بقى ما بتصبش الميه عليه زي ما انا صبيتها كده، او الحليب، بتحط الحليب على النار وتحط فيه مكون السحلب بتاعي وتغليه على النار. كل واحد بيعمل بالطريقه اللي تريحه، الطريقه اللي انت عايزاها اعملي بيها. وبرده في ناس بتحبه تقيل وفي ناس بتحبه خفيف، في ناس بتحبه وسط. انا ما بحبوش تقيل قوي، انا بحبه وسط. شويه مكسرات بقى على الوش كده لزوم التقديم. احلى كوبايتين سحلب وانضف كوبايتين سحلب. بصوا يا جماعه السحلب معانا، السحلب معانا جميل اهو. والمكسرات، بصوا المكسرات لحد فين، الجزء ده كله مكسرات اهوت. سحلب جميل وشكله جميل وريحته جميله، والطعم كمان ما اقولكوش، الطعم كمان جميل جميل والله، ويستاهل اللي احنا ان احنا نعمله في البيت. ولو جربتوه ان شاء الله انا متاكده ان هو هيعجبكم، وهتعملوه على طول في البيت ومش هتشتروه من بره تاني. لو الفيديو عجبكم حطوا لايك، ولو بتشوفوا القناه لاول مره ما تنساش تشترك فيها. ونشوفكم في فيديو جديد واستفيد مع بوسي.